السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهاردة هنعمل مع بعض القطايف وان شاء الله هتعجبكم. يلا بينا نقول الطريقة. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة معايا كوبايتين من الدقيق، ومعايا كوبايتين مية دافية، ومعايا معلقة خميرة فورية، ومعايا معلقة ملح صغيرة، ومعلقة سكر، ومعلقة لبن بودر. اقول المقادير مره كمان: معايا كوبايتين دقيق، قصادهم كوبايتين ميه دافيه، ومعلقه خميره، ومعلقه سكر، ومعلقه لبن بودر، ومعلقه ملح. يلا بينا عشان نبدا نعمل الخلطه. اول حاجه هجيب البوله بتاعتي وهبدا انزل باول حاجه بكوبايتين الدقيق. عايزه اقولك برضو الميه متنزليش بيها مره واحده علشان بيختلف من دقيق لدقيق، فممكن نحتاج الكوبايتين وممكن يتبقى شويه منه. بعد ما حطينا كوبايتين الدقيق هننزل بمعلقة الخميرة الفورية، وهنزل بالملح واللبن البودر والسكر. مقادير بسيطة جدا ويعني وموجودة في كل بيت، ويعني مش هتحتاجي حاجة خالص من بره. ويلا نحط المية. حطيت أول كوباية وهقلب شوية. طبعا مش هتاخد كوباية واحدة، يعني ممكن كوباية ونص، لا إما كوبايتين إلا ربع، لا إما تاخد منك الكوبايتين حسب الدقيق بتاعنا، بيختلف من دقيق لدقيق، فما بنزلش بالمية بتاعتي مرة واحدة. هقلب وكل ما احتاج الاقيه محتاج احط. طبعا احنا عايزين ان عجينه القطايف تكون سايله، بتكون سايله ما بتكونش جامده. فانا هقلب برضو. وممكن دي يحتاج منك اكتر من كوبايتين، يحتاج ربع. فانا هحط كوبايتين بس، احط واحده على طول والتانية بحطها تدريجي عشان لو احتاجش، يعني احتاجهم ما احتاجش خلاص. تبداي تقلبي عادي كده، بصي بالمضرب اليدوي، مش محتاجه منك اصلا تعب خالص. تعمليها في البيت مش تشتريهاش من بره خالص. وبصي كده خلاص العجينة بتاعتي اهي زي ما انت شايفة سايلة خالص. هي دي القوام اللي احنا عايزينه. يلا بينا عشان نقول هنعملها ازاي. اول حاجة برضو هجيب ازازة فاضية. هي دي اسهل طريقة، وفي طريقتين تانية هقولك عليهم، بس انا هعملها بالازازة. وعملت ثقب، بس ثقب صغير. الازازة التانية اللي انا عملت بيها حلوى المقلاة كانت الثقب كبير شوية، فانا عاملاه صغير عشان اقدر اتحكم اكتر، عشان العجينة دي سايبة اكتر من العجينة بتاعت حلوى المقلاة. وانا عبيتها دلوقتي في الازازه، وهنبدا نعمل القطايف بتاعتنا. وعايزه اقولك على الطريقتين التانيين، ممكن تعملي بالسرنجه، وعايزه اقولك ممكن تعملي بكوز. يعني عندك 3 طرق اللي يريحك تعمليه. بس الازازه احسن في ان انت بتتحكمي اكتر حاجه من الكوز ومن السرنجه. طبعا هنعمل شويه حجم صغير من القطايف، وشويه تكون كبيره، وممكن نعملها كبيره اكتر لو انت هتحشيها. ممكن تحشيها طبعا حشو كتير. احنا النهارده هنعمل العجينه وهنسويها، وهعمل لك فيديو تاني على طرق نحشيها كذا حشوه. بس الفيديو ده عن العجينه وعن تسويه القطايف. طبعا العجينه هنستنى لما من فوق كده تعمل فقاعات، ولازم تنشف من فوق. يعني هوريكي دلوقتي ما تخش في السوا شويه، لما بتستوي كده وما يبقاش فيها ابيض من فوق خالص، يبقى هي كده تمام. وعايزه اقول لك برضو، بصي دي اول حاجه انا عملتها معاكي، هوريها لك من تحت. طبعا كانت الطاسه برضو سخنه، بس مش كان المفروض ان احنا نستنى عليها شويه كمان عشان تبقى زي اللي بره، تكون كلها لون واحد من تحت. هوريكي مره تانية، هعمل معاكي مره تانية. فلازم تكون الطاسه سخنت معاكي، ما ينفعش تحطي وهي بارده. وفي نقطه ما قلتها لكيش برضو، نسيت اقولها لك، ان العجينه لازم تسيبيها لمده تلت ساعه تخمر شويه، بس ما تسيبهاش قوي، وما تكتريش ما تكتريش الخميره عن نص معلقه صغيره، عشان ما تخمرش جدا معاكي، مش هتبقى حلوه. تحطي زي ما انا حطيت نص معلقه خميره صغيره، وتسيبيها تخمر لمده تلت ساعه. عادي تخمر وهي في الازازه، تخمر وهي في الطبق، بس تسيبيها شويه ترتاح وتبداي تشتغل، هتطلع معاكي بقى حلوه قوي. هوريكي دلوقتي دي تاني طاسه اعملها معاكم. وبعد كده انا هكمل وارجب لك في الاخر كل اللي انا عملته. لازم ترجيها برضو كويس، يستحسن ان انت توسعي الثقب شويه. انا كنت عاملاه ضيق جدا، فكان بيعكس معايا وما بينزلش العجينه بسرعه مع انها سايله. انت وسعيه شويه كمان. بصي بقى المره دي اول ما حطيت العجينه على طول عملت الفقاعات بسرعه ازاي، عشان الطاسه كانت سخنه اكتر من المره الاولى، كانت سخنت جدا. وهوريكي بصي من تحت بقت كلها عامله لون واحد.
يبقى نقطة مهمة جدا ان انتي لازم الطاسة تكون سخنة، ما تنزليش بالعجينة بتاعتك الا لما تكون سخنة. وبرضو النقطة التانية لازم تسيبها تخمر تلت ساعة قبل ما تسوي. كده القطايف شوفي طالعة جميلة ازاي معايا، مظبوطة وطرية جدا. عايزة اقولك ان هي طرية جدا جدا وجميلة جدا. ان شاء الله تعمليها بنفس الطريقة وتطلع معاكي مظبوطة كده. وفي رمضان ما تحتاجيش ان انت تشتري خالص وتعمليها، ما بتاخدش منك وقت ولا بتاخد منك مجهود، كل حاجة موجودة عندك في البيت. وطبعا لما بتعمليها في البيت احسن ما تجيبيها من بره، حاجة عاملاها بايديكي وكده ومطمنة. كل سنة وانتم طيبين. وانا يعني ان شاء الله الفيديو هتعمليها بنفس الطريقه دي وهتعجبك. وبصي الكميه بتاعتي بعد ما طلعت انا عامله كوبايتين، انت تقدري تحطي 4 تقدري تزودي، وبتزودي اضعاف برضو الايه مكونات. كده الفيديو بتاع النهارده خلص مع بعض. بصي انا عايزه اوريها لك، بصي ما شاء الله جميله وطريه جدا. بصي من ورا اللون ومن قدام، بصي خمرانه وجميله جدا. بصي طريه بجد، طريه خالص، جميله جميله. وتحشيها بقى الحشو اللي انت تحبيه، حادق او حلو. وكده خلصنا مع بعض القطايف. يا رب الفيديو يكون عجبك. متنسيش الشير واللايك والاشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد. وطبعا بعد ما تخلصيها بتغطيها بقماش عشان ما تنشفش، عقبال ما انت ايه بقى هتيجي تحشيها وكده تكوني ايه، تكون لسه طرية معاكي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمتم في رعاية الله.